أنا عندي سؤال. اتفضلي يا تسنيم. طيب أنا مثلا ماشيين بالابروتش التاني اللي قلتي عليه بتاع البريك داون، يعني somehow. طبعا أنا نفسي يعني اخلي حته ان البريك داون دي ما تبقاش موجوده خلاص، ونبدا ستوري بوينتس بس هيفضل عندي تشالنج واحده، هي دي اللي انا عماله افكر فيها بقالي حبه. التستنج تيم دايما بيبقى عايز يعرف الستوري هتجيله امتى من الديفلوبمنت، عشان هو برضو عايز يبلان حياته يعني. ف فدي بقى التشالنج اللي انا لحد دلوقتي مش عارفه اعملها الصراحه. طب يعني ايه بلان حياته؟ ما تقوليليش يعني ان انت مثلا مش شغال على نفس البروجكت مع البتاع. مثلا يعني مثلا هقول لك ان خدوا مثلا، احنا مثلا 3 ديفلوبرز وخدوا 3 ستوريز، وكل ستوري ب2 ستوري بوينت، فميك سنس ان هم مثلا ال3 بيخلصوها كل واحده في يوم، كل 2 ستوري بوينت بتخلص في يوم كديفلوبمنت. ماشي. بس التستنج تيم كاباسيتي مثلا ما يقدرش ال3 تطلع لهم مره واحده، مش يقدروا يخلصوها مثلا. وده دايما اللي بيحصل طبعا. الديفلوبرز بيتاخروا يدوهم في اخر وقت، والتسترز يسهروا ويشتغلوا الويكند. بالظبط. صح؟ اه. فانا نفسي ابقى اقسمها، اللي هو ايه، انت مثلا النهارده انت خدت الستوري دي، فانت هتخلصها كديفلوبمنت مثلا في 6 ساعات بالبفر بكله بزلطاتك بقى بكل حاجه. التستنج هيستلمها منك امتى؟ لان هو لسه يبقى عارف ان في حد وراه هيستلم ومش هيتاخر ويتسحل وكده. فببقى عايزه انظم للتستنج حياته، لان هو برضو بيبقى لا، قاعد ممكن developers don't care، بيزنقوا تسترز وخلاص. ده على طول. وانا دايما اه بقول لهم السيئه تعم بقى، خلاص انت قاعد معاها لحد ما تخلص التستنج، فهي ايوه. بس ده مش احسن حل يعني. انا لا ده عايزه، سيء. اه فانا عايزه براكتس حاجه ان بعد كده كمان لما احط الستوري بوينت، هم التستنج يبقوا اوريدي اكسبكتد الحاجه هتطلع لهم امتى، لان هم بيبقى عندهم اكتيفيتيز ثانيه بيعملوها، بتكتب تيست كيسز، بتاوتوميت، بتعمل اي حاجه وات ايفر. بس فطبعا ده غير بقى فتره الريجريشن سايكل والحبه اللي بيعملوها في اخر سبرنت والكلام ده. فانا دايما التشالنج عندي في الحته دي، ما ببقاش عارفه اظبطها بصراحه، انا نفسي الاقي لها حل. منى do you want to go? I have an answer للحكايه دي. لا قول انت يا عم. اوكي. ساره do you have an answer للحكايه دي؟ انا طيب اه انا كان في بالي على فكره اصلا وانا وهي بتقول. طيب هو ممكن اصلا ان احنا واحنا بنبلان او كل واحد بنعمل ديزاين اللي هو التايم لاين ميتنج، نبتدي ان احنا نقول تايم، فبيبتدي تيم الديفلوبمنت بيقول لي ان هو هيطلعها امتى وانا هتستها امتى. طب هو هيطلعها امتى دي؟ بيبقى هو مثلا هيطلعها في يوم من غير اليونت تيست، انا هبتدي ان انا اشتغل عليها، وبعدين هو في يوم مثلا او يومين بيعمل يونت تيست ليها، فاحنا كده اصلا المفروض ان احنا بارل مع بعض. انا بتست وهو بيعمل حاجه اسمها يونت تيستنج as a definition of done يعني لليوزر ستوري دي. فبالتالي انا شايفه ان احنا بنخلص الستوريز مع بعض، انا شغاله وهو شغال، ولو في سايكل بتاعت مثلا الايشوز والكلام ده هو برضه بيكون شغال فيها. مش محتاجه خالص ان انا اشتغل الاوفر تايم، او مش محتاجه ان انا اتزنق في خلاص ان احنا بنعمل تايم لاين هيطلعوا كل حاجه واحنا نقعد نشتغل اخر السبرنت. لا مش بيحصل كده، الموضوع بيكون بارلل يعني. طب اكتب ايه بالظبط؟ انا بحاول اكتب اللي انت يعني قلتيه. ممكن نكتب ان احنا ان الديفلوبر لما يطلع اليوزر ستوري دي احنا هنبتدي ان احنا ندخل كتستنج، في نفس الوقت هو هيبتدي ان هو يعمل يونت تيست ليها. اوكي. يعني هي لو هتاخد مثلا 3 days من ناحيه الديفلوبمنت، فهي هتطلع لي كتستنج، انا مثلا هاخد فيها 2 days. 2 days دي هو اصلا الديفلوبر بيعمل في 2 days دوت يونت تيست. اوكي. فهو الاكشوال ورك بتاعه 5 days، انا الاكشوال بتاعي 2 days. ال 2 days دول انا بعملهم في الوقت اللي هو بيعمل فيه اليونت تيست. بلس ان انا برضو لما ببدا السبرنت بتاعي انا عندي مثلا 25% بشتغل فيهم اوتوميشن. انا ممكن ابدا اللي هو النسبه دي ببداها في اول سبرنت شغل اوتوميشن، فبالتالي انا بعد كده ببقى ماشيه معاك كويس قوي. اوكي.